السلام عليكم، يلا حيهم يا شباب، معاكم عبد الكريم ورجعت لكم اليوم في قائمة البلاي ستيشن العربية. هذه القائمة تضم 19 لعبة يمكن فاتتك في 2022. وصلنا تقريبا نص السنة وفي كثير ألعاب رهيبة لازم انك ما تفوتها. نبدأ بأول لعبة في القائمة معنا أولي أولي وورلد. شفتوا عالم رادلاند الخيالي؟ هذه المدينة اللي تعتبر جنة للتزلج وفيها أفضل المتزلجين اللي بتلقاهم في مكان اسمه نارفاتا. الجميل في اللعبة أيضاً إنك تقدر تضبط الأفاتار الخاص فيك وتبهر الأساطير في التزلج بحركاتك البهلوانية. اللعبة الثانية هي سول كريستا، تحديث جديد للعبة مون كريستا الكلاسيكية واللي تتفوق على أصولها باعتبارها مزحة من كذبة إبريل. النسخة المثيرة من اللي يعرفون كيف يسوون ألعاب أكشن رهيبة بلاتينيوم جيمز. لعبة الشوتر التقليدية هذه ما فيها أي مزاح. اللعبة اللي بعدها هي The King of Fighters 5. البطولة الأخيرة من KOF جابت لنا 39 شخصية من تاريخ السلسلة. تقدم لنا هذه النسخة المذهلة القتال 3 ضد 3 الرهيب، شخصيات قوية ونظام قتال رائع معروف بالشاتر سترايك سيستم. برضو عندنا في القائمة Nobody Saves the World. تبدأ بكونك نكرة ولكن توصل لمستوى قوي جدا ويكون عندك قدرات قوية في لعبة RPG كلها أكشن. نفس المطورين اللي عطونا لعبة المنصات المشهورة Guacamelee 2. حاول تخلط بين درزة من القدرات لتحافظ على حياتك في هذا العالم القاسي، وبرضه حاول انك تثبت نفسك وتحتل أقوى الأماكن المحصنة. واحدة من ألعابي المفضلة لهذه السنة هي سيفو، لعبة انتقامية لازم انك تجربها، أكيد مرت على الكثير منكم. هذه الرحلة اللي توديك للعالم السفلي عشان تنتقم من اللي قتلوا والدك. في تطور خارق للطبيعة، شخصيتك راح تكبر بعد كل مرة تخسر فيها، ولكن تصير أقوى وفي نفس الوقت أضعف مع تقدم السن. The Ascent هي اللعبة اللي معنا أيضا في قائمة اليوم. قصتها أنه شركة عملاقة تنهار تماما وتخليك أنت المسؤول لإرجاع الأمور لطبيعتها. كل هذا مع المنافسة ضد الفرق الأخرى اللي يحاولون أنهم أكيد ينهونك. لعبة الRPG هذه راح تذهلك بعالم السايبر بانك المفصل والأكشن القوي. لعبة جميلة جدا راح تذهلكم من ناحية بصرية هي Far Changing Tides من أوكتوموتيف اللي قدموا لنا Far Lone Sails. يتعلم الصبي قيادة سفينة عبر مياه العالم اللي غرق بعد أحداث مروعة سببت الفيضانات. مغامرة ألغاز تخليك تنسى نفسك للحظات بسبب المناظر اللي من حولك. سنايبر إليت 5 يرجع لنا القناص المخضرم كارل ويساعد المقاومة الفرنسية في محاولتهم لتدمير مشروع الأكسس السري. تقدر تلعب مع خويك عن طريق الدروبين كوب والبي في بي، أو ببساطة أنك تغزو جيم لعيبة آخرين. موس بوك 2 رجعت لنا كويل إلى بلاي ستيشن VR. تشارك مغامرة جميلة مع هذا الفأر الشجاع. راح تنبسط من ناحية الرسوم والأنيميشن، وبرضو القصة ممتعة وعندك أسلحة أكثر من الجزء السابق ومراحل مختلفة تجربها، وبرضو عداء أكثر تحطمهم. ويرد ويست هي برضو لعبة نقدر نقول عنها غريبة شوي لما تتصادم حضارة الغرب القديم مع الخيال المظلم. لعبة نقدر نقول فيها تجربة مختلفة، وخلوني أقول لكم إنه المبدعين اللي قدموا لنا Dishonored لهم يد في تطوير هذه اللعبة. القصة تجربها من وجهات نظر متعددة، يحطك في دائرة تأثير الفراشة، بمعنى أنه كل أفعالك وخياراتك راح تتأثر بشكل مباشر على النتيجة في اللعبة.
اللعبة اللي بعدها هي Salt and Sacrifice. تصطاد السحرة اللي يهددون مملكتك. منظور اللعبة ثنائي الأبعاد ومثير للإعجاب. Salt and Sacrifice تقدر تلعبها لحالك أو في وضع تعاوني كامل للاعبين أونلاين، وهذا راح يسهل لك اللعب لأنك تقدر تصنع أسلحة ودروع من جثثهم. DNF Duel. العقول المدبرة وراء Guilty Gear Strive أطلقوا العنان للعبة القتال الجديدة DNF Duel 1v1، مستوحاة من لعبة Dungeon Fighter Online. تقدر تختار من بين 10 فصول من الشخصيات البارزة وتخش في معارك مذهلة مستوحاة من الأنمي. Unpacking. إيش ممكن تقول ممتلكاتنا عن حياتنا؟ Unpacking هي لعبة ألغاز تخليك تسترخي لما تفضي الصناديق وتحاول تخلي محتوياتها تتناسب مع المنزل الجديد. كل هذا وانت تتعرف أكثر عن مالكها غير المرئي. Deep Rock Galactic. نروح للفضاء، للكوكب الأكثر عدائية في الكون، وهو أيضا الكوكب الأكثر ربحا. في Deep Rock Galactic أنت وثلاثة أقزام آخرين عندكم الفرصة لتستفيدوا منه بالكامل. استكشف واستغل وفجر كل زاوية بهذا الكوكب، وأهم شيء انتبه من المخلوقات اللي موجودة فيه. Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge. مستوحاة من سلسلة رسوم المتحركة سلاحف النينجا اللي جونا في 87. يرجعون لنا هذه المرة مع المعلم سبلنتر وأصدقائهم أبريل وكيسي جونز. عدوك اللدود شريدر وعصابته المعروفين بفوت كلان، وأكيد في لعب جماعي من 6 لاعبين أونلاين أو 4 لاعبين أوفلاين. تريك تو يومي. لعبة مستوحاة من أفلام الساموراي الكلاسيكية. تبرز قصة رونين الشاب هذه بلوحة مكونة من الأسود والأبيض وزوايا كاميرا سينمائية تعطيك متعة بصرية فذة، وإتقان السيف للانتقام من قوة الشر هو هدفك هنا. Dying Light 2 Stay Human. راح تستكشف مدينة فيلادور الشاسعة، وهي واحدة من آخر الملاجئ البشرية في عالم اجتاح الزومبيز. عندك وسيلة تنقل رائعة، الباركور. تنطلق في الشوارع والأسطح وكل مكان تحط عينك عليه، وبرضه في كمية أسلحة كبيرة، أكثر من 200 سلاح يساعدك لتحافظ على حياتك. Shadow Warrior 3. يرجع لنا لو وونغ اللي يقطع مسار دموي من خلال يوكاي الشيطاني في اليابان. تستخدم نظام التحرك الجديد والجري على الجدران وتتعلق بأدواتك من الأماكن الخطيرة. تايني تينا's وندرلاند. نجمة بوردرلاندز المتمردة راح تصير سيدة عالمها الخيالي في لعبة الشوتر من منظور الشخص الأول. تنشئ بطل فريد وتستعد للتعامل مع أي شيء ممكن ترميه عليك اللعبة. وبكذا عزيزي المشاهد نكون وصلنا نهاية حلقتنا اليوم. أتمنى تكون استمتعت ب19 لعبة رهيبة يمكن فاتتك في عام 2022. لا تنسى تعطينا لايك، تشترك بالقناة وتفعل جرس التنبيه ليوصل لك كل جديد من بلاي ستيشن باللغة العربية. وسلام.